هي ال inverse kinematics. هلا هون صار العكس، عندي طول، شايفين ال frame؟ رح نعبر عن ال orientation تبعت ال end effector ب frame خاص فيها لل tool. مثلا هون اذا كانه انا بايدي في tool مثلا عمالي بعمل شيء معين بال tool. هلا هون السؤال اللي بنساله هو ال inverse، عمالنا بنقول اذا انا عارف وين بدي اوصل، ايش هي الزوايا اللي لازم احطها هون رح الاقي حل. ممكن ما يكونش زي ما حكيت، ممكن ما يكون في unique solution، وممكن ما يكون في solution at all. ممكن ال work space هذا ما مستحيل هاي الزاوية تتحقق عندي واقدر اوصل هذا المكان. صح. فهذا بنسميه برا ال work space تبع الروبوت. ممكن في اماكن، يعني ممكن مثلا اجي اقول له وصل لي اياها لهون، احتمال ضعيف يقدر يوصل لهون، ما يزبطش معاه لانه هو طبيعة ال space تبعه. هلا انت بامكانك ترسم ال work space تبعه. احد الاشياء اللي عملناها، عملوها في مجموعة طلاب، بنوا اذا شفتوا ال manipulator arm اللي في ال automation lab، في حد شافها؟ هلا هاي لها اظن كان 4 degrees of freedom، اظن 4 degrees of freedom. فاحد الاشياء اللي جينا سالناها، قلنا احنا لما نبني هذا وين ال work space تبعه؟ وين الاماكن؟ فبامكانك انت تعمل 3 dimensional plot وتطلع كل النقاط اللي ممكن يوصلها هذا، وببين في مناطق معينة فاضية بيضة بتكون. واضح انه الروبوت ما بيقدر يوصلها، بيقدرش يوصل للمنطقة هاي، وفي مناطق معينة بيقدر يوصلها. فاحنا ممكن نعمل plot لهذا، نرسم plot ونفرجي مثلا انه هو بيقدر يغطي كل المنطقة هاي بسهولة، هاي النقطة مثلا خارج النطاق تبعه، هاي النقطة خارج النطاق تبعه، ما في حل، ما فيش، ما بقدر اقول اسال انه ايش الثيتا 1 وثيتا 2 وثيتا 3، there is no solution. ما بقدرش اوصل للنقطة هاي اللي موجودة هون. اذا هذه ال inverse kinematics اللي هي شو بعمل؟ بطلع ال forward kinematics، بطلع ال forward kinematics equation، وهنا بنطلع ال inverse kinematics equation، فتعطيني العكس، بصير عندي السؤال مختلف، بصير ادخل. هلا هذا بنسميه Cartesian space. Cartesian من ايش؟ نسبه لمين؟ ايش اسم العالم اللي سموا عليه Cartesian space؟ ديكارت. ديكارت اللي هو اللي احنا بنستعمله اليوم، اللي هو ال X 1 X Y Z و orientation، وهذا اسمه joint space. فانا مالي بحول من joint space ل Cartesian space و vice versa. ماشي واضح؟ شو يعني ال joint space؟ يعني في عندي values، عدد من ال values ل theta 1، عدد من ال values ل theta 2، عدد من ال values من الثيتا 3. اذا انا باجي بطلع بقدر اقول انا بدي الروبوت يكون في ال position theta 1، ثيتا 2، ثيتا 3. عمالي بحكي باي space؟ بال joint space. او بدي ال end effector يكون لها position معين و orientation معين، عمالي بحكي باي space؟ بال Cartesian space. نعم.